كتبت بإحساسي على صفحة الصمت، بحبر العيون اللي من الشوق ذابت. كتبت بعد أعوام منها تأكدت إن السنين تمر والحب ثابت. يلي تقول من الهوى ما تعذبت، والنفس من طرد المحبين تابت. وقف هنا أبسألك لو تكرمت، كيف العيون من الجمال استتابت؟ كيف الخفوق يودع إنسان بهمت، وطيافه تزورك ولا يوم غابت. يا كثر ما معها رسمت وتعاهدت، عشقتها طفلا وللروح طابت. 20 عام أحب واليوم أنا شبت، ونفس الغلا اللي داخل القلب ثابت. بختصر واطلع بحرفي عن الصمت، أسكنتها جوا خفوقي وذابت. يعني هي فيني ومنها تعلمت إن العشق يبقى لو الدقن شابت. الشاعر فيصل بن خلف العوني.